سلام سلام حبيباتي، كي راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير. غادي نخدموا طابليه مع بعض الشيرات. هنايا عندنا هاد القطعة تاع القماش تاع 20,000، وعندنا ال biais، عندنا الميطره والمقص، هذا ما عندنا. المهم نبداو الشيرات، نتنو هاد القطعة على 2، فيها عرضها 50 سنتيمتر، ندو 10 سنتيمتر من الفوق ونهودو ب30 سنتيم كما راكم تشوفوا. ديروا خط بين 10 سنتيم و30 سنتيم، بصح ما نخلوش هذاك الخط مستقيم، نهودو شوية ونعينو نقطة، ندخلو ب2 سنتيم، يعني نديرو قوس، نديروه مقوس. هنايا دخلت ب2 سنتيم ودرت قوس. بعد هنايا نهود ندير الطول تاعها درت 80 سنتيمتر. نعين هنايا 80 سنتيمتر ونقص. من هذه الجهة شيرات نديرو 9 سنتيم على 9 سنتيم ونديرو قوس. نبداو نقصو مع بعض. هنايا نقصو هذه الجهة اللي درنا فيها 30 سنتيمتر القوس، يعني هاد les mesures اللي عطيتهم لكم standard لهذا الطابليه الطويلة. voilà كيفاش خرجت الشيرات. هنايا فيها 50 عرض على 80 طول. هنا بالنسبة للجيب درت 25 سنتيمتر على 20 سنتيمتر، يعني كبرتها شوية لانه طابليه كبيرة. هنايا نثنوه ونقلعو قوس منه كيما مالف، يعني ما فيش تفصال الجيب بزاف، ما فيش تفصال بزاف. voilà هنايا الشيرات نبداو الخياطة، تبعوا مليح المراحل. نبداو في الجهة الفوقانيه نخيطوها هي الاولى بال biais. تبغي ديري la couleur هادي ولا couleur noir ولا صفر، biais صفر فين يجي معاه، يعني حساب la couleur اللي في الطابليه. هنايا خيطت من هاد الجهة ونقلب ونخيط من الجهة الاخرى، يعني هنايا الخياطة غادي تجينا متينة بهذه الطريقة. كاين طريقه ثانية لخياطه ال biais، بصح هذه احسن طريقه، يعني تجي خياطة متينة. بعد ما خيطنا الجهة الفوقانيه الشيرات، غادي نبداو من الجوانب تاع الطابليه. هنايا la lisière هذه اللي نقلعها باش تخدم لي ال biais غاية، نقلعها ونبدا نخيط. دروك قلت لكم نبداو من الجوانب، خيطنا من الفوق ودروك نبداو من الجوانب. نخيطو ال biais كما خيطنا في الجهة الفوقانيه، نخيطوه من هذه الجهة ونفوتو عليها صاير داير بالخياطه، ونعاودو نقلبو كما كنتم تشوفوني خيط من هذه الجهة، نعاود نقلب ونخيط ال biais من الجهة الاخرى. يعني خياطتها سهلة ما فيهاش تعب، في نص ساعة تفصليها وتخيطيها، ومشروعهم مربح. اللي تبغي ديرها مشروع ثاني المشروع تاعهم مربح. هنايا غادي نخدمو الحزامات والرقبة. هنايا نخلو حق الحزام ونعاودو نخدمو هذاك الحرده تاع الطابليه كما راكم تشوفوا، كيما هكا نخيطو normal حتى نوصلوا لهذيك تاع 10 سنتيم ولا الرقبة. نحدو الرقبة، يعني قادرة تحدي على الرقبة تاعك. ولا انايا درت فيها قياس 55 سنتيمتر، حددت على الرقبة تاعي ودرت فيها قياس 55 سنتيمتر، وكل وحده تحدد على الرقبة تاعها. ونكملو نخيطوها، نخلو هنايا حق الرقبة ونعاودو نزيدو نكملو الخياطة. هنايا فاني الشيرات نخلو حق الحزام. انا الحزام هنايا درت فيه قياس 45 سنتيمتر، واللي تبغي تزيد، يعني كل وحده وكيفاش تحب الحزام. هنايا راني خيطت البي من جهة، غادي نزيد نخيطه من الجهة الاخرى ونفوت عليه كامل بالخياطه. يعني هذا الطابليه ما فيهاش سلعه، قماش تاع 20,000 و بالك 5 مترات بي هكا طاحت لي، ولا هي زعما ما فيهاش سلعه بزاف وفيها ربح ان شاء الله. هنايا السعر كل وحده تحسب حسب المنطقة اللي تسكن فيها، يعني حسب السعر اللي راه يدور في هذيك المنطقة اللي راكي فيها. المهم هنايا نكملو كامل بالخياطه ونشوفوها واجدة مع بعض. ان شاء الله الشيرات تنال اعجابكم، واللي ما اشتركتش ان شاء الله تشترك. يعني راني حاطه بزاف فيديوهات اللي تبغي تشوف فيهم تدابير في الخياطة، فيهم يعني تفصال، يعني فيهم بزاف صوالح هاد الفيديوهات ان شاء الله تشوفوهم. المهم هنايا نكملوها كامل بالخياطه. دروك الشيرات بقى لنا الجيب، ننتقلوا للخياطه تاع الجيب. ثاني نخيطوه بال biais كما خيطنا الطابليه، نخيطو هذه الجهة فوقانيه ونعاودو ندورو عليه بال biais. هنا زدت قلعت 1 سنتيم من الفوق، يعني درته شكل قوس شوية، قوسته شوية. المهم نبداو هنايا نخيطو ال biais من هذه الجهة، دائما نخيطو ال biais من هذه الجهة في الجيب، ونعاودو نخيطو الجهة الاخرى. نزيدو نكملو نخيطو هذه الجهة. يعني ننصحكم بمشروع تاع الطابليات، الطابليات يمشوا على مدار العام وفيهم دراهم وزعما وفيهم ربح. اللي تبغي تخدم على روحها تبدا بالطابليات، اللي ما عندهاش زعما المشتريه ولا ما عندهاش كيفاش تخدم صوالح واحد اخرين، تخدم الطابليات. الطابليات ما فيهمش دراهم وفيهم يطلبوا السلعة بزاف. والصبر، الصبر يعني ما غاديش تشتهري فم ولا يكون عندك مشتريه بالخف، يعني بالصبر وب la finition غادي الناس تولي تعرفك وتولي تخدم عندك ان شاء الله. المهم هنايا نزيدو نكملو نخيطو ال biais كاع كامل ونعاودو نركبو الجيب في الطابليه. ان شاء الله الشيرات يكون الشرح مفهوم، واللي ما فهمتش حاجة تقول لنا في les commentaires، ان شاء الله نجاوب على كل اسئلتكم. هنا كملنا الجيب. هنايا باش نركبو الجيب الشيرات لازم ندو الطابليه ونحدو المنتصف، يعني منتصف تاع الطابليه والمنتصف تاع الجيب، ونهودو هنايا الشيرات. نهودو قبل بثلاثة، انا هودت ب33 سنتيمتر، وانتي حرة تبغي تزيدي تهودي اكثر هودي. يعني 33 سنتيمتر جاتني غاية. وحددت المنتصف، يعني نقلبوها ونحدو المنتصف، المنتصف تاع الطابليه والمنتصف تاع الجيب طبعا. كما كنتم تشوفوا هنايا غادي ندير épingle، نحدد ب épingle. نجيب الجيب ثاني، نحدد المنتصف تاعه. ونديره في الوسط ونخيط. هنايا نديرو point d'arrêt، نتنو الخياطة مليح ونبداو نخيطو. هنايا رانا كملناها في الخياطة، نشوفوها مع بعض ان شاء الله تنال اعجابكم. وهذا هو بالنسبة للفيديو تاع اليوم، ان شاء الله يكون مفهوم، والى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله. شيرات les j'aime، ما تنساوش les j'aime من فضلكم.